نمستي. نمستي. اهلا يا احلى بنات في الكون، ازيكم؟ اتمنى تكونوا بخير وصحه وبعافيه. كيف اخباركم؟ كيف اموركم؟ الليله اللوك ميك اب هندي او ميك اب العروس الهنديه، والاكسسوارز دي متوفره في امازون. للي حاب يشوفها وحاب يشتريها خلي لكم اللينكات بتاعتها تحت. هو الوانه جميله جميله، انا حاولت استوحيها من الفكره بتاعت لون الطرحه. هم مشهورين بانه بيعملوا سحبه كده في العين في النهايه. ده كل الفكره بتاعت اللوك. انا عجبني شديد، عجبني خالص خالص خالص. اذا عجبكم اللوك وعجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وتعملوا شير لكل صحباتكم، واذا حابين تشوفوا مني اكتر اعملوا سبسكرايب ودوسوا على علامة الجرس على اساس ينزل لكم كل فيديو جديد.